ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني. لاول مره يشوف الفيديو بتاعي، انا فاطمه سعد، بقدم محتوى متنوع خاص بالبنات. والنهارده هنبدا نغسل غسالتنا اللي هي دي غساله ال جي اوتوماتيك 8 كيلو. فان شاء الله اول مره هغسلها، فطبعا قلت لازم التجربه دي تبقى معاكم. هي عباره الغساله اهي زي ما انتم شايفين، هي تاتش. وهنا ثانية واحدة، هنا الزراير دي اللي هي زراير التحكم بتاعتها، وده التاتش ده لما بيبدأ يشتغل. ودي طبعا الدورات بتاعتها، دي الدورات اللي هي العصر، ودي السخانات ان كنت عايزة كولد او 20 درجة مئوية مية، او 50 60. دي بتبقى عبارة عن الحاجات اللي هي القطن دي. حلين، يا اما تشغليها على طول هي اوتوماتيك بتشتغل على حسب كل دورة، يا اما انت بتتحكمي في درجة العصر ودرجة الحرارة زي ما انت عايزة. دي كده عبارة عن الغسالة. طبعا احنا النهاردة هنعمل ايه؟ هنغسلها الغسالة ان شاء الله. هنبدأ نغسل فيها 3 حاجات، وهي الحلة من جوه اهي زي ما انتم ما شايفين كده. الحلة دي المفروض بتتغسل بالخل، بنعمل لها دورة خل، وبنغسل المفاصل، وبنغسل الحاجات دي من الأتربة طبعا، لان احنا هنا في المطبخ، فاكيد الدهون والحاجات دي بتأثر. والحتة دي بتاعة الكاوتشة طبعا بتترسب فيها ميه، فمع الوقت بتبدأ الميه دي بتتعفن، وبتبقى شكلها مش لطيف يعني. فاحنا هنبدأ نغسلها. فكده دي ان شاء الله اول حاجة هنبدأ بيها هي الحلة. تاني حاجة هنبدأ بيها وهي الدرج ده. زي ما انتم شايفين الدرج طبعا عليه رواسب اريال كتير جدا، فان شاء الله هنبدأ نشوف ازاي نغسله. وطبعا الهيكل من بره زي ما انتم شايفين، لان ده طبعا جنب الحوض، فطايل طايل يعني دهون كتير وحاجات مش نظيفة كتير. فهنبدأ مع بعض نديله كده لمعة محترمة. واخيرا المكان ده اهو، ثانية واحدة. المكان ده عبارة عن حاجتين، البتاع الفلتر اللي هو شبه الفلتر ده، والخرطوم ده اللي هينزل الرواسب اللي محطوطة فيها المية بتاعة الغسالة. طبعا الغسالة دي المفروض بتتغسل كل شوية. الفلتر ده تقريبا كل 6 شهور، دورة الخل دي تقريبا كل 3 شهور على ما اعتقد. او لما كمان بتغيري اسمه ايه ده، نوع الاريال يعني. دي هنا كمان بيديني الطريقة اللي انا هستخدمها معاكم ازاي. يعني هنا هنلف وهنشيل الفلتر ده وهننضفه. والبتاعة الصغيرة دي اللي هي دي اهي، دي برضو المفروض بنشيلها وبنحطها في طبق، لان هي هتنزل ميه كتير. يلا مع بعض. واول حاجة هنبدأ بيها وهي دورة الخل، وهنعملها دورة كاملة اللي هي دي الكويك، اللي هي الدورة السريعة اللي هي 30 دقيقة بدورة الخل. يلا بينا نشوف مع بعض. بصوا، انا لقيت كمية الخل دي هي اللي موجودة عندي، وهي دي اللي انا هستخدمها لأول مرة. طبعا هي مش حتة ان هي مش نظيفة قوي يعني عشان استخدم لها خل ازازة كاملة. لا، هي لسه طبعا ما كملتش 4 شهور او 5 شهور. فهنبدأ بقى نفتح ازازة الخل. ثانية واحدة اهو كده الازازة كلها، وهنبدأ نحطها هنا كده زي ما انتوا شايفين. لو بقى في كربوناتو او ملح اللي هو اسمه الملح الليمون، اوكي هنستخدمه، لكن انا دلوقتي ما عنديش غير الخل، فاوكي هو ده هيقضي الغرض. هبدأ ان انا اقفلها وابدأ ان انا اشغلها من هنا اهي. هي كده بدأت تشتغل، وهنعملها على الدورة الكويك دي بتلف 800 لفة، وهي 20 درجة. فهي كده كويسة جدا بالنسبة لي. وهبدأ ان انا اشغلها كده. بدأت اهي تشتغل. هتبدأ بقى تجيب مية وهتبدأ مع نفسها بقى تلف وتظبط نفسها بنفسها. بصوا، هي دلوقتي حاليا بدأت تغسل. هي مش بتعمل حاجة خالص غير ان هي بتطلع الرغاوي اللي كانت فيها،
والخل طبعا عليه عامل اللي هو هيلمع الاستانلس اللي جوه ده، وهيخليه كويس جدا. واحنا برضو بعد ما هتخلص الدورة بتاعتها هنبدأ بقى نغسل الدرج، وهنغسل الفلتر اللي تحت. هي لسه بادئة طبعا، لسه 24 دقيقة، فهنسيبها تغسل نفسها. انا حبيت بس اوريكم المنظر عشان ان شاء الله الليل تتنشط وتعملها ان شاء الله، يعني تبقى تشوف هي ايه الدنيا بتبقى عاملة ازاي. دلوقتي هي خلاص على وشك الانتهاء، فاضل عليها دقيقتين وخلاص هي دلوقتي بتسحب المية. هي خلاص كده بدأت تخلص الدورة بتاعتها، ونكمل بقى ان شاء الله بعد ما تخلص الدورة اللي جوه. زي ما انتوا كده ما شايفين بدأنا نشيل الدرج زي ما قلت لكم ازاي بيتشال. ودلوقتي هنبدأ بقى نشيل الحتة دي برضو منه. هي المفروض الدرج ده بيبقى قطعتين بتتشال، القطعة اللي هي لونها لبني دي، والقطعة اللي هي بتاعة الدرج بقى الخاص بالداوني وبالكلور وبالاريال وبالحاجات دي كلها. خلي بالكم انا ما بستخدمش صابون كتير، لان هي اصلا فيها اريال مترسب وبتبدأ ترغي عشان الاريال اللي فيها، فاحنا بنستغل النقطة دي، يعني بنحط صابون قليل وبنبدأ نرغي عن طريق الاريال كمان المترسب. فرشة صغيرة كده، الحاجات دي اللي انا جبتها بنزلزال. بص الفرشة دي عملية جدا على فكرة، والله كانت ب5 جنيه ال3، حلوة جدا وعملية ونفعتني ولسه كمان هتنفعني. انا استخدمت واحدة منها للغسالة وهخليها بعد كده للغسالة، هبدأ انضف بيها دايما الجزء اللي هي خاص بالغسالة يعني، وهسيبها ليها بس. طبعا انتي بتبدأي بقى كده بتاخديها بكل الزوايا، وكل الزوايا كده مش ضروري ان هي ترغي قوي يعني، بس اللي انتي بتمشي عليها الفرشة وبتشيلي منها اي ترسبات خاصة بالاريال. خلاص كده انا بدأت ان انا كده اكتفي، بدأت ان انا بقى اشطفها تشطيف جامد جدا. اي رغاوي اي اريال محطوط فيها ببدأ ان انا بصوا من كل حتة كده ببدأ اشوف وراقب ان هي نطفت ولا لأ. وكده ده الجزء الخاص بالدرج، وهستنى عليه لحد ما ينشف تماما من المية، وكمان هعيد عليه بقماشة ناشفة كمان عشان ادخلها. نيجي بقى بعد كده لتنظيف الدرج نفسه اللي من جوه، لان ده طبعا في تراكمات. ومع بعض ان شاء الله هنبدأ كمان نشوف ازاي ننظف الدرج اللي جوه كمان. هسيبكم بقى ونشوف الفيديو اللي بعده. اللي من جوه الدرج ده برضو هنلاقي فيه كمية رواسب من الاريال والحاجات دي، انتوا اكيد شايفينها. بصوا دي كلها كانت جوه، والمفروض اللي احنا كمان نبدأ ننضف جامد هنا بعمق، لان هنا برضو بيترسب اريال كتير قوي، فلازم برضو اول باول عشان الدرج ده بعد كده ما يتحشرش فيه الحاجة دي وتبوظ. احنا الاول بنعمل بواحدة كده مبلولة، ايوه اهو زي ما انتوا شايفين كده. لو حاسين ان الموضوع صعب قوي، بصوا هو لسه برضو عماله تنزل رواسب، لو حاسين ان الموضوع صعب هنبدأ بالفرشة اهي. الفرشة دي اللي احنا استخدمناها في الغسيل بتاع الدرج، احنا ممكن برضو كده اي حاجة بس رفيعة، شايفين هو المكان طبعا ضيق جدا بس هنحاول ننضفه. بتنزل طبعا حاجات، بصوا قد ايه تراكمات كتيرة جدا. شايفين ولسه يعني. شايفين ده كله كان جواها. نعمل تاني. اعتقد كده تمام. هنبدأ بقى بقماشة مبلولة. الاول كمان احنا نسينا نعمل
من فوق هنا هنلاقي برضو اريال، شايفين في برضو رواسب اريال من فوق كده من السقف. احنا طبعا بنعمل هنا ايه زي تنظيف عميق للبوتاجاز ايه للغسالة. فاحنا المفروض بقى ايه ننضف بعمق في كل الزوايا اهو. خلي بالكم في ناس كتير قوي ما تعرفش ان الدرج اصلا بيتشال ويتنضف. ده ان شاء الله الفيديو ده يكون معلومة ليكم حلوة وتنبسطوا منه، تعرفوا ازاي للي ما يعرفش ازاي ينظف ادراج الغسالة. احنا كده 90% فهو نضف. احنا كده استخدمنا القماشة الايه الناشفة. مدوا ايديكم كده لجوه لحد ما توصلوا تتمكنوا للاخر يعني. هي كده تمام قوي كده بقت نظيفة. اي بقى ملمع ازاز عندك او اي منظف عام يعني هتديلها لمعة كده خفيفة بيها. بصوا بالقماشة المبلولة، القماشة قصدي الناشفة، فوق كده وتحت ويمين وشمال. وبصوا ادعكوها من فوقها لتحتها. طبعا الحاجة دي لما بتتنضف اول باول العمر الافتراضي بتاعها بيطول. في ناس بتخاف تلمس الحاجة لتبوظ، بالعكس انت لازم تكتشفي فيها كل شبر فيها عشان بعد كده ما تبدأش يعني الترسبات دي لو اتراكمت قوي بعد كده مش هتعرفي تشيلوها. فعلى ايه؟ لا احنا اول باول كده ايدينا في الحاجة بس كده. شايفين كده بقت بيرفكت. خلي بالكم بقى لان بصوا انا كفي من ايدي هنا حمار بسبب الحته دي بتخربش اللي من فوق دي، فخلي بالكم من الموضوع ده. بس احنا كده ظبطنا الدرج من جوه من بره. هنستنى هنا ينشف وهنستنى كمان الدرج بتاعها ينشف وبعدين نركبها. نيجي بقى لتالت حاجه وهي الفلتر. بصوا هنا انا فتحت بقى الجزء التالت بتاعنا، وهو انا جبت طبق صغير كده. مش عارفه بقى الطبق ده هيكفي ولا لا، ولا هي ايه لازمتها الخرطوم ده. هو عامه ما بتنزلش ميه مش عارفه ليه، زي ما انتم ما شايفين كده. انا مش شايفه ان هي المفروض بتنزل ميه بس ما علينا. هنفتح الاول دي المفروض كده بعكس عقارب الساعه وهي اللي نزلت ميه. مش عارفة بقى هنفضل نلف كده والمية دي هتزيد بس اوكي. بعد كده هنمسحها اهي. شايفين طبعا لقيت ده جواها تيكت بتاع الترنجة او تي شيرت مش عارفة. هنشوف في جواها اي حاجة تاني، متهيألي لأ. هو ده الفلتر تقريبا. هنبدأ برضو زي ما انتم شايفين هنا بالفرشة هنغسل كده من جواها بس انا مش شايفة فيها اي حاجة تتغسل الصراحة. فهنعمل اللي علينا وبأي قماشة هنلمعها كده برضو من جوه كده تلميعة بسيطة وبعدين نقفلها. وانا اظن ان كده ده خلاص اهو زي ما انتوا شايفين كده. وبدأت ان انا كمان خلاص خلصت هنا وركبتها. انا عندي هنا بتتركب من الزرار ده، بضغط عليه ضغطة كده وببدأ ان انا ادخلها فبتدخل. في ناس بيبقى الزرار عندها من الجنب لكن انا ده الزرار عندي من فوق. انا كده خلصتها لكن هبدأ بقى ان انا المعها من بره تنظيف عام كده بالجلاسي ده اللي هو المنظف ده. هبدأ ان انا كده يعني ارش رشة كده محترمة عليه وابدأ بقى المعها اهو كده. وابدأ بقى المعها اهو، ابدأ بقى اديها لمعة كده من بره حلوة عشان تبقى نظيفة من جوه ومن بره. ودي الشاشة التاتش برضو اهي. كل ده التلاجة زي ما قلتلكم، التلاجة الغسالة زي ما قلتلكم عايزين تحافظوا على عمرها الافتراضي لازم الاول تنضفوها كويس جدا
اهو. هاخد برضو من تحت كده تلميعة حلوة اهو. كل ده تلميعة من فوق لتحت كده معتبرة. طبعا احنا ما نسيناش اللي هي الكوتش اللي من بره دي، اللي هي من جوه دي. احنا كده عملنا من بره لكن ما عملناش من جوه. نبدأ بقى كده نلمع تلميعة برضو حلوة اهو اهو زي ما انتم ما شايفين. طبعا دي عندي عشان الغسالة لسه جديدة اهو. كل ده كده تاخدوه، الدواير دي كلها كده تاخدوها بالكوتش كمان ده اهو كده. تدخلوا ايديكم وصوابعكم بالقماشة جوه كده، هتلاقوا في مية هنا مترسبة. المية دي بعد كده لازم يعني لازم تحافظوا ان انتوا تشيلوها. انا كمان ممكن اشغل لكم الفلاش عشان تشوفوا كمان مدى نظافة الستانلس من جوه. شايفين ده بعد ما تعمل لها دورة الغسيل بتاعة الخل اهو اهو كده تمام كده. بقت فلة من جوه ومن بره. بصوا اهي، لو بتتكلم هتشكركم اهي كده. بقت بيرفكت من جوه ومن بره اهو. وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد، وما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد ليا. باي.